مساء الخير. حلقة جديدة من مجرد فكرة. هدرنا من قبل على الثقافة والفن، كيف هدرنا على الأسرة، كيف هدرنا على السينما وعلى التلفزيون. اليوم غادي نهضروا على الفن بشكل أكثر دقة نسبيا. فضلت أنني اليوم نهضر على الأغنية المغربية بصفة خاصة، والأغنية المغربية الحالية. ما يمكنش نجبدوا هذا الموضوع بلا ما يجي للذهن ديالنا بشكل مباشر الاسم الأكثر شهرة والأكثر انتشار فين ما مشينا في الدنيا، في العالم اليوم، في أي مدينة من المدن الكبرى ديال دول آسيا أو أمريكا أو أوروبا أو إفريقيا، إلا ذكرتي الاسم ديال سعد المجرد غتلقى بسهولة وبسرعة اللي غادي يقول لك كنعرفو اكثر من هذا الشيء وكيعجبني غناه، وربما يبدا كيغني لك شي طرف او يبدا كيرقص بشي شكل من الاشكال. هذا مكتسب ضخم جدا، علما بان ما يشتغل عليه سعد المجرد هو المحلية اللي كيتناقش الان هو العالمية. ولكن اجي نوقفوا واحد شويه قبل ما نزيدوا نهضروا على سعد في حد ذاته. شوفوا حاجه اخرى، هاد الحاجه اخرى هي على سبيل المثال هاد الاغنيه اللي كنسمعوا دابا. هاد السمعه اغنيه هي جزء من المتخيل والذاكره ديال سعد المجرد، هي شي حاجه مغربيه اصيله معروفه، كتغني على شي حاجه من القيم المغربيه الاصيله ديال العلاقات الاسريه، علاقات الجوره، العلاقات الصداقه، العلاقات العائله بالمعنى الواسع للكلمه. وبحال هاد الاغاني معروف على انهم في ديار الغربه يكون الوقع ديالهم على النفسيه اكبر بكثير جدا. هاد الاغنيه الا بغينا نهضروا عليها ديال بشير عبدو الاب ديال سعد المجرد، هي شي حاجه اللي ما يمكنش تسمعها وما تحسش. اولا قبل ما تفكر تحس، تشعر بشي حاجه لداخل عميقه في وسط من ذاكرتك، في وسط من اللاوعي ديالك، في وسط متخيلك اللي كتقاسمو مع جميع المغاربه. تحس بها كتحرك، كتحيا، كتبتسم، كتهز، كتزعزع، كتخلخل. هذا واش هو فن؟ ما غنجاوبوش، تنقلبوش على الجواب، حنا كنطرحوا مجرد افكار بصيغه الاسئله احيانا. شنو هو الفن اولا؟ باش نقدو عاد نسمحوا لراسنا اننا نبداو نقولوا فنان ونقولوا الفن وحنا عارفين علاش كنهضروا. بحال اللي قلنا في الحلقات السابقه، المراجعه، العوده الى ما نعتقد بانه حقائق وبديهيات وكنكونوا غير سمعناه وغير تعلمناه وغير تلقناه، ما قلبنا فيه، ما تحققنا منه، ما عقلناه، ما حولناش المكتسب شخصي انطلاقا من تجربه وتفكير واعاده نظر. الحوايج كتعرف بضدها او بمقابلتها على الاقل. فاش تنقولوا الفن كاين شي حاجه ماشي فن، باش ما نقولوش شي كلام ما مزيانش غنقولوا ان مقابل الفن كاين الصنعه. شي واحد اللي كيتقد شي صنعه كيوصل فيها لمستوى مزيان يمكن ينتقل للفن، ولكن فاش تيكون غير كيتقن الصنعه باعاده انتاج اعلى المهارات فهو لا يجدد، لا يبتكر، وبالتالي لا يدهش ولا يثير فضول المغامره في شيء جديد تماما لم يختبره احد من قبل. وطبعا في هذا الاطار هذا نوضحوا واحد المساله من دابا، على ان هذا اللي كيبتكر راه ما كيبتكرش من عدم، من يبتكر من عدم هو الله. ديما الابتكار والابداع هو اخذ ما سبق به
الكبار العباقرة والمبدعين، وإعادة ترتيبه بشكل آخر بحال كنعاودو بازل وكيعطينا شي صيغة جديدة ما كايناش من قبل. هذا هو المعنى ديال الإبداع. الصنعة غير الإبداع. إذن قد نقولوا بأن الصنعة هي القمة ديال الإبداع. هذه الصنعة هي القمة، الإبداع هو القمة ديال الصنعة فاش كيوصل فيها الإنسان لأنه يبدأ يبتكر حوايج جداد، بحال الفيلسوف الذي يراجع فلاسفة السابقين ولكن كيوصل للمستوى ديال إبداع مفاهيم جديدة تخصه. هادشي غير باش يفهموا بزاف ديال الناس، راه بزاف الناس كنسميهم فلاسفة وهم ليسوا إلا شراح للفلسفة. أما الفلاسفة المبدعون لنظريات جديدة ومفاهيم جديدة بحال الفيزيائيين بحال علماء الرياضيات بحال كذا، أو واحد يقدر يوصل في الرياضيات ما عرفتش فين، ولكن لما كانش يبدع الجديد ويكشف عن الجديد لا شيء. باش كنسمعوا جائزة نوبل في الرياضيات في الفيزياء في كذا في الطب في غيره، ديما تيقول لك لأنه ابتكر كذا ولا أضاف شي إضافة شحال ما كانت صغيرة في شي ميدان اللي مدة ماشي هو متوقف في الابحاث. راه الباحثين كاينين بالالاف، محاولي الابداع والابتكار كاينين بالالاف، ولكن اللي كيوصل انه يرصي شي حاجه جديده نسقيه ومتكامله كتغير الوجه ديال التطور ديال داك الميدان سواء كان فنان او علما او غيرهما، هو اللي كنسميه مبتكر. اذا الفن ماشي هو النجاح الكمي. إلا قلبنا على النجاح الكمي اليوم في الأغنية ديال اليوم، طبعا ما فيها سعد مجرد، حنا غادي نوليو لسعد بوحدو أغانيه بصفة خاصة. ناخدو على سبيل المثال غلطانة، إنساي، أنت معلم، أنا ماشي ساهل، وغادي نشوفو الموسيقى والنغمة والألحان، غادي نشوفو التوزيع، غادي نشوفو الكلمات، غادي نشوفو العمق الفكري، غادي نشوفو تخييل بمعنى التجديد في الصور الشعريه والذهنيه اللي كيخلقها داك الكلام، وطبعا الصوت والاداء، الصوت الخام والطبقات والقدره على التعبير به بمستويات غير مألوفه، والاداء من جهه ثانيه. الكليب شيء اخر، هذاك المنتوج السمعي بصري غادي نشوفوا شنو الابداع فيه على مستوى الصوره، على مستوى الايقاع، على مستوى التقطيع، على مستوى التركيب، وعلى مستوى الجماليه البلاستيكيه ديال الصوره في حد ذاتها. ولكن حنا كنقلبوا على الجماليه الكامله بمعنى الفكر والعمق ديالو، استلهام المتخيل الجماعي، قدره على انتاج الجاذبيه ديال التماهي، ثم القدره على اطراب الجسد والعقل والروح والادهاش ديال الخبرات الجماليه المتراكمه عند المتفرج. طبعا حنا هنا كنفترضوا اننا كنهضروا مع المتفرج اللي عنده واحد الخبره، عنده واحد الاطلاع، عنده واحد المعرفه معينه، ما كنهضروش على المتفرج الذي ليس مؤهلا. بهذا الشيء علاش غادي نجيو وغادي نقولوا بان المعيار الكمي للنجاح، هذه الاغنيه جابت كذا مليون فيو، لن نعتبر هذا الكم، ماشي ما غنعتبروهش كاع، ولكن ما غنعتبروش هو المقياس الاساسي، لاننا كنعرفوا بان كاين بزاف الناس اللي كيشوفوا وكيمشيو في حالهم وكيشوفوا غير بالفضول. بحال فاش كنقولوا القنوات التلفزيون المغربيه خاصها بزاف ديال الانفتاح، ديال الامكانيات، وديال اعاده تاهيل الاطور، وديال الهامش القانوني والمالي ديال الحريه وديال القدره باش تنفتح على قدره حقيقيه ديال الانتاج المبدع، يعني اللي ما كيتصنتش وكيرضي غير السوق، وخاصه فاش كتكون السوق مستواها طايح، وانما كيحاول هو يرقى بديك السوق، لان ما عندوش غير مهمه ديال يحافظ على التوازن المالي ديالو ويسوق المنتوج الوطني، بل عنده المهمه ديال يساهم في التنميه ديال الذهنيات وانماط السلوك والتحديث والعقليات داخل البلد، باش ما نبقاوش تنقولوا كنشوفوا الانجليز ونشوفوا فرنسا ونشوفوا امريكا ونشوفوا الالمان تنقولوا الله سادات. لا، علاش ما نكونوش حنا هكاك؟ باش نكونوا هكاك خصنا ببساطه شديده نحرروا القدرات الابداعيه للجميع في واحد المستوى محترم
ماشي في المستوى الذي لا يلبي أي شيء غير ما يطلبه شباك التذاكر أو السوق. إذن الكم في ظل السوق ما مؤهلاش، سوق اللي باقي فيها الأمية ومازال فيها الجهل الفكري ومازال فيها الجهل بالإبداع وبقيمة الفنون وبالثقافة، لا يعتبر مقياسا على الإبداع، هو مقياس على الشهرة، مقياس على القدرة، مقياس على الانتشار، مقياس على الذكاء الميركانتيلي في التقاط حيث السوق وشنو كتطلبوا وشنو كيروج في السوق، لكنه ليس مقياسا على الإبداع بمعنى الفنون الجميلة. الموسيقى اللي مديورة للاستهلاك اليومي، اللي كتعيد إنتاج إما ما هو تراثي أو ما هو شهير ولو بإتقان، لن يعادل أبدا إتقان الأصل النجم المبدع الكبير. ما تقولوليش بأن غادي يجي شي واحد كما بغى يكون يقلد فيروز، يقلد محمد عبد الوهاب، أو يقلد أم كلثوم، أو يقلد أحمد البيضاوي، أقلد البشير عبدو، أو يقلد وراه غيكون بحاله. ما يمكنش، يستحيل، استحالة قطعية على الإطلاق، لأن أولا هذاك غير تيقلد، بعدا الآخر أبدع ذلك العمل الفني. حاجة أخرى نبغي نميزها تكون واضحة عندما نذكر أي فنان من الأموات أو الأحياء، نميز ما بين الشخص في حد ذاته كمواطن نحترمه نقدره، له ما لنا جميعا وعليه ما علينا جميعا، ويستحق كل التقدير والاحترام والتوقير. لكن فاش كيتحول هذاك الشخص إلى شخصية عمومية في يدها كيف ما دارت هكا ولا هكا ولا غنت ولا رقصات ولا صوبت فيلم ولا صوبت رواية ولا صوبت أي حاجة، وكتولي كتأثر بشكل مباشر على الملايين أو لا غير على عشرات الآلاف ولا مئات الآلاف، أما الملايين فأكثر، أن ذاك يصبح ملكا للجميع، ليس كشخص، كمنتوج فني. أعمال الفنية ديال سعد المجرد، ديال البشير عبدو، ديال ام كلثوم، ديال محمد عبد الوهاب، ديال ما عرفتي شنو، من حق المجتمع عبر نخبه المؤهلة أن تقرأ تلك الأعمال الفنية وأن ترى مدى ملائمتها قوانين، قواعد ومعايير وقيم الإبداع. يعني ذاك الابتكار وذاك المنتوج اللي كيبقى في الذاكرة ديال المجتمع وكيقدموا أمام الأمم الأخرى للمنافسة العالمية، وكيدخل التاريخ ديال العبقرية ديال هذاك الشعب. كل خلط وكل ادعاء وكل عمل كيبغيو الناس يدخلوه في هذه الذاكرة وفي هذا التاريخ وفي هذا التراث وهو غير جدير بذلك، كيكونوا تيقوموا بشي حاجه اللي ما مزياناش، ما خصهاش تكون. هادشي علاش كنلقاو في الدول الكبرى حمايه قانونيه وماليه وسياسيه للفنون الجميله. الفنون الجميله راه كتعرفوها هي فنون اللي حتى هي اليوم كتدخل في الميدان ديال البيع والشراء بمعنى القيم الماديه النفعيه، طابلويات ديال كبار الفنانين والاغاني ديال كبار الفنانين كتباع وكتشرى، ولكن هذا لا يعني انها تخضع لتلك القيم ديال السلعه بالدرجه الاولى ابدا على الاطلاق. طابلويات الشهيرين ديال بيكاسو ولا ديال دولاكروا ولا ديال اي واحد من ولا دالي ولا ما عرفتش شنو، كتلقى الدوله يعني بحكومتها وبرأسها راميها قد تتدخل باسم المجتمع والمصلحة العامة والتاريخ والهوية الوطنية لاقتناء ذلك العمل وللحفاظ عليه داخل المتحف الوطني الاستراتيجي. نفس الشيء يمكن أن يكون لشرائط أغاني ولأعمال أخرى روائية وشعرية وديال الرقص ديال ما فيها الأعمال السينمائية. وراه في حلقة سابقة هضرنا على الأوسكار وقلنا شنو هو المعنى ديال الأوسكار بالنسبة للتراث الذاكرة الإبداعية الأمريكية. هادشي كله ما هضرنا شيء
على سعد، لأن الغرض ماشي نهضروا على سعد دابا. سعد كيف قلت لكم سنتحدث عن أعمال سعد، اللي هو اليوم بالتأكيد وبدون جدال فخر للمغرب نظرا لانتشاره ونظرا لقدرته على حمل جزء هام جدا من الهوية اللغوية والمتخيل المغربي خارج الوطن، وبلهجتنا التي يدعي البعض بأنها لهجة غير مفهومة ولا يمكن أن تفهم، في أن الانتشار ديال أي لهجة ولا ديال أي لغة هو مسألة قوة ثقافية استراتيجية واقتصادية وسياسية داخل ديك الدولة، هي اللي كتفرض هذاك الانتشار، وهذه مسألة محسومة. إذن باختصار شديد جدا، شنو الموقع ديال المحلية في العالمية ديال سعد؟ هل عالمية سعد المجرد هي نتيجة لذكاء كيف قلنا ديال تصميم الأغاني وإيقاعاتها وأنغامها وكلامها خاصة الكليبات، أم أنها نتيجة لأنها تحمل شيء آخر، محلية أصيلة، قدرة على الإدهاش والإبداع بالسهل الممتنع في الألحان وفي الأداء، الموهبة والتمييز ديال الصوت، ثم المواضيع المطروقة ودرجة تميز هذه المواضيع المطروقة لا في صياغتها اللغوية وموسيقيتها، اللي كتحيل أيضا على صور ذهنية وشعرية تثير بسهولة تماهن بقدر ما هو محلي بقدر ما هو عالمي على وجه العموم. إذن الحلقة المقبلة سنتحدث بشكل مباشر عن الإنتاجات الفنية لسعد المجرد، ونحاولوا تذوقوا ونفهموا القيمة ديالها الفكرية والإبداعية سمعيا وبصريا ولغويا أيضا وشعريا. إلى اللقاء.